صباح الخير سناب شات، عدت هال story فوق ال10 مرات. بدي اعمل شي بغيث وكل ما اشرح لكم اياه بحس حالي cringe وبمحيه. ما عم بقدر اشرح لكم الشي اللي رح اعمله، بس في trend okay اللي بعمل هيك بعدين بعمل هي الحركة والله. المهم بعدين باخذ ردة فعل غيث وبنشوف ردة فعله. هلا ما بعرف، خلينا نشوف. غيث، غيث تعال. Babe, I think في شي هون. سلام سلام، ان شاء الله بتقوم بالسلامة. Babe ليش ما بقدر اعمل هاي الاشياء؟ والله عم شوف البنات بيعملوا هيك بيطلعوا كتير cute. ليك منظري. والله العب انت. بس حسيتك عرفتها قبل ما انا اعملها. ايه يعني اول ما حطيتي اصبعك هيك على سنك انا عرفت، عرفتها. طب خلينا نمثل ردة فعل حلوة مشان انه انا هيك okay كون cute. Okay babe في شي هون. هيك تمام؟ حلوة؟ Guys بس اعملوا crop لهي ال reaction لانه نار.